اهلا وسهلا كبيداتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا معايا هذا الفيديو، كتشوفوا اختكم عيانه عيانه عيانه، كنت خدامه الليل الكبيدات. انا كنهضر معاكم وصايقه، كنت خدامه الليل من 8 الليل 8 الصباح، ودابا 11 يلا غادا للدار. كنت يلا جاية غادا للدار، صونا عليا ولد ال patient، قال لي عافاك بقاي معاها حتى 11، جاية واحد new aide اللي غتجي معاها في الصباح جديده، قال لي عافاك بقاي معاها وريها شنو غدير وهذا. قال لي غادي نخلصك، ماشي ال agency اللي غتخلصني، هو يخلصني السوايع زايدين يخلصهم ليا هو. قلت ليه ما كاين مشكل، زيد الخل على الخلوع. ايوا بقيت مع ال aide جديده، وريتها كيفاش تهزها، كيفاش تدخلها، كيفاش تفعلها، كيفاش. ايوا انا غا يلا غادا للدار. سبحان الله يا البنات، العيا كيبان على الوجه، العيا كيبان على. شوفوا وجهي دابا، انا ما كنتش غادي نصور، كنت عيانه وجهي شاعر. قلت واش انا كيخطبوا فيا؟ بنادم، شوفوا بنادم يصور على طبيعته، منقاد مصاوب عيان في جميع الحالات. بنادم كيقبل عليك في جميع الحالات ويشوفك في جميع حالاتك. كاين اللي مولف يطلع بالماكياج مقاد، والله لا طلع لك بحال هكا. يشوف انا وجهه راه ما نعسش الكامل من البارح، يعني من البارح، من الصباح د البارح، وخدمت الليل، ودابا راه 11، راه 11 وشي حاجه. فالكبيدات قلت نصور كبيداتي، كي داير؟ لاباس عليكم؟ كي داير مع الصحه؟ مبروك العواشر. شكرا لكم كبيدات انكم باركتوا لي العيد، شكرا لكم على اي حاجه، شكرا لكم فرحتوا لي نتحول. اليوم البنات ثلاث، باقي ليا لا شوفي اختي الحناني والقلب هاني يا اختي. سميتو عليه، باقي ليا البنات الاربع، اليوم الثلاث، الاربع والخميس والجمعه، باقي ليا 3 ايام، الاربع والخميس والجمعه، 3 ايام بالحساب وغادي نتحول. وخدامه اليوم بالليل عاوتاني، غنرجع بالليل عند نفس السيده. خرمشت في الكاميرا، انا صايقه البنات. قلت لكم راه غنرجع بالليل عند نفس السيده، وغدا الاربع ما نخدمش، الخميس ما غنخدمش، والجمعة غنخدم عند نفس السيدة اللي خدامه عندها دابا. غنخدم عندها من 8 الصباح ل 8 د العشيه، وخاصني نجي وخاصني ندوش لولادي. والرحيله الكويدات باقا ما جامعه حتى حاجه، حتى حاجة ما جامعه، ما جامعه والو، ما جامعه حتى حاجه. ولكن ماشي مشكل، انا راه حتى لاخر وحده ونقدر نجمع كلشي. كما قلت لكم ما اصلا سليمان ما غاديش حيديش حوايجو، حيت سليمان ما قلت لكمش، سليمان راه ما غيمشيش معانا، ما غيسكنش معانا تما. ماشي ما غيسكنش معانا، لان هاد البلاصة اللي غنسكن فيها انا ديلاوير بعيدة على نيويورك ب2 سوايع تماما، ب2 سوايع، ولا ما كانش ال traffic راه تكون اقل. سليمان غيبقى خدام هنايا، حيت هنا كيخدم 4 ايام، كيخدم الحد، اثنين، ثلاث، الاربع. so غيخدم اثنين، ثلاث، الاربع، وانا كنت نضرب حد الاربع. ملي يسالي يجي عندنا ويبقى معنا الخميس والجمعة والسبت. حنا جبداني المرض البنات. السبت في العشية يرجع. قلت له في خاطري هذه احسن حاجة في التحويله، والله العظيم. صراحة الراجل كيكون معاك في الدار بزاف، خصك ما كتفاهموش بزاف، وتقاليد مختلفة وعادات مختلفه. كذب عليك الكذاب اللي تقول متزوجة شي راجل من بلاصة اخرى وتقول لك حنا مفاهمين والسعاده، والله كيكون اختلاف، اقسم بالله العلي العظيم كيكون اختلاف، اختلاف في التقاليد، في العادات، في الافكار، في كل شيء، في كل شيء، في كل شيء، كل شيء. انا عن تجربه نقولها لكم. فاحسن حاجه، نكذب عليكم، فرحانة بقى ديك ال4 ايام مع ولادي، الحد، اثنين، ثلاث، الاربع مع ولادي. انت قلت لهم هذيك ال4 ايام وتقولي واش ندور بالروز ما نطيبش، يمكن عاد الطويجنات والاكل المغربي والشي بالخبز، طيب الحريره، نطيب كسكسو، نطيب رفيسه، طويجنات، مرة ندير طاجن طويجنات بالخضره، القرعه، البطاطا. البطاطا دائما انا كنطيبها حيت كيبغيو ولادي. خاي الزوج، البانه، داكشي كاع. المهم ديك ال4 ايام غير الماكلة المغربية والطويجنات. تا يجي هو السبت، قهرنا يا اختي بالروز، قهرني بالروز. وانا يا ميمتي وتا ولادي علمهم الروز، تا ولادي لا طيبتش عنها الروز يقول لك mommy where is ال rice. قهرني بالروز، قهرني قهرني. زمان كنت. بصح انا نصيحة، شي وحده هكا كتفرج فيا باقا ما مقبلاش على الزواج، نقول لك اختي كاين شي وحدين عندهم فكرة حكا نتزوجوا مع منين احسن من المغربي، نتزوجوا ما كان لا مغربي لا ما عرفت منين. الرجالة كلهم بحال بحال والعيالات كلهم بحال بحال، من نفس الديانات، من نفس، هي امريكانيه، مغربيه، فلسطينيه، جزائريه، تونسي، كل شيء بحال بحال. اي بلاصة فيها الخايب والزوين. فمن الاحسن لك اختي نصحك انا نصيحة شخصيه، خذي ولد بلادك، خذي ولد بلادك. والله علاش؟ قولي لي علاش. يجي رمضان ديري حريره، يقول لك ديري لي حريره، غتبغي حريره وديري فطور مغربي وديري بطبيطات معمرين تحطهم ياكلهم، ديري طويجين، ديري ديك التعادات التقاليد ديالنا، طاجين، بطبوط، رفيسه، داكشي تقاليدنا فهمتي. يجي كسكسو ديري كسكسو يكون فرحان به، ديري رفيسه يبغيها فهمتي، واخا يتبعك لك حتى هي، المهم يكون ولد بلادك كيبغي ماكلتك وتاكلي ماكلته وتطلعي ولادكم ياكلوا ماكلتهم. وخصوصا اللي في الغربه كنصحك خدي ولد بلادك. علاش؟ لان لا خديتي واحد من بلاصة اخرى كتكوني انت كتهضري بالمغربيه وراجلك كيهضر بلغتو والدراري كيتفرجوا التلفازه ب l'anglais، okay؟ so الدراري كيكون عندهم ثلاثة ديال اللغات. اكثر هي اللي مجوجين الدراري الناس واحد من بلاد اخرى كيكونوا الدراري كيطلعوا عندهم تاخر في الكلام. انا عاودت لكم انا على امير ولدي، انا امير ولدي راه تدير 4 سنين عاد نهضر. دابا انا علاش ولادي نمشيو من هنا. علاش انا امير ولدي هضر على 4 سنين؟ من درت له ال thérapie، قالوا لي الاختلاف ديال اللغات، عنده ثلاثة اللغات، كيسمع دماغو داخ. كنعرف صحاباتي تاني كنعرفهم مجوجين اجانب، ولادهم نفس الشيء. الاكثريه تقدر شي وحده تكون هنا كتسمعني مجوجه شي واحد من ديانة اخرى وتقول لك لا انا ولادي مجوزوا كيهضروا بكري وكيهضروا. كاينه الحالات، ولكن اكثرية كيجيو ولادهم عندهم تاخر في اللغة وولاد ما كيتعلموش العربيه. بحال دابا انا ولادي ما كيعرفوش مساكن العربية نهائيا، ما يعرفوهاش، كيعرفوها l'anglais، لان ثلاثة د اللغات مع فاضطريت نهضر معاهم ب l'anglais باش يشدوا لي لغه، باش ما يدوخوش كثر. امير قلت لكم حتى دار 4 سنين بالحساب. انا امير ولدي راه كان كيسحب ليا زيزون 4 سنين بالحساب. درت له ال thérapie وداك الشيء وقالوا لي بقيت تهضري مع ولدك لغة وحده، ما نزيدوش ندوخو اكثر ما هو دايخ. فبقيت كنهضر معاه ب l'anglais لانه كيتفرج في التلفازه ب l'anglais. انا وسليمان كنتفاهموا ب l'anglais، اي سمعنا كنهضروا انا وباه ب l'anglais، فيخرج برا ب l'anglais. فاختاريت نهضر معاه باللغة الاكثر تداولا. فما داكشي علاش انا ولادي ما كيهضروش بالعربيه، كلشي كيقول لي هذا. انا نصيحة لكم الاخوات، تزوجي ولد بلادك، تزوجي ولد بلادك، اقسم بالله العلي العظيم تزوجي ولد بلادك. حتى المعيون مع ولد بلادك قال لك بوك وجدك، قال لك سير الله ينعل بوك وسير الله حتى المعيون تعرفي تعاين. والله العظيم الرجالة كلهم بحال بحال، يكذب عليك الكذاب، يكذب عليك الكذاب، تقول لك حق انا مجوجه ما عرفت منين، صدق لي احسن من المغربي، ما كان المغربي لا والو. عرفت شحال من وحده مجوجه مغربي وخارج لها من جنبها، وشحال من وحده مجوجه مغربي عايشه ملكه، وشحال من وحده مخرجه فلسطيني عايشه ملكه، والعكس صحيح. كلهم بحال بحال، غير هو انت زهرك فين غيطيح في هذا، فهمني؟ كلهم بحال بحال. خذي ولد بلادك. انا ننصحك نصيحة لا في سبيل الله من اختك، خذي ولد بلادك، اقسم بالله العظيم كنصحك من قلبي. علاش جبت معكم هذا الموضوع؟ علاش جبت معكم هذا الموضوع؟ والله ما عرفت علاش جبتو معكم. بقيت نتفرج في الفيديو ونعرف علاش جبت معكم هذا الموضوع ديال ولد بلادك ما ولد بلادك. ايوا ما طلعي على سليمان، قلت لكم ما غيمشيش معايا زعما، قلت لكم فرحانة فرحانة والله قسم بالله فرحانه. قلت لك 4 ايام انا وولادي هانيه مع راساتي، طيب اللي بغيت ثاني تم مسؤولية الراجل، طيبي لي اري كيبقى يتشرط عليك وخصك تبقى تفاهمي. عنقير لا كان عنقير عني تفيق وتتناقل، من يفيق هو مغوبش، من يفيق هو ينهض فيك ومستنيك عاد تهضري باش ينهض فيك. عايش انا بالنسبة لي عا برزلافتو احسن، والله العظيم عا برزلاف. لا كان شي رويجل حنين مئدب كيخرج فمو على السمن والعسل، تهضري معاه يرد عليك مرد مؤدب، يتسنك عافاك واش تهضري، تحسي واخا ما كتبقى بلاصة تقولي يا حكا راجلي. اختي شوفي وجهي، شوفي والله العظيم ماشي مشكل. كنا كنكونوا عيانين، كنا كنكونوا لما حنا كنفيقوا من النعاس ولا كنفيقوا عيانين، كنفيقوا كنمنورين، بنادم حتى كنصاوبوا حالتنا ونقادو وجهينا. ايوا قلت لكم عاد خصني نمشي نقاد نجمع. جبت كنشري دوك، عرفتوا بنات، دوك السكن ديال السباته اللي ديال السباته المخطين، هذوك اللي كنت كنجمع فيهم الرحيل. كان سليمان غيجيبهم، كتباع واحد ب5 دولار. خاصني شحال؟ خاصك شي 50 دولار ولا اكثر ديال الصاك. قلت له عرفتي شحال دير؟ كنت شفت كنتفرج في واحد اليوتيوب كتحوج، درت هذوك الميكات الكحلين ديال ال garbage. قلت له جيب لي هذوك الميكات الكحلين ديال ال garbage، غتباع وحده تكون ب 10 دولار ولا هذا، هذيك غنجمع فيها. قلت لكم غنجمع حوايجي نديرهم في ديك الميكات، حوايج ولادي، اكثرية حوايج ولادي غنلوح، بحال نقولي حوايج ولادي ما غنديهم لهمش كاع، غندير مع شي لبيسات اللي لابسين شي حاجة باش يبدلوا، تا غنمشي تما ونشري لهم. صافي غنحير، عرفتي فاش غنحير؟ انا عرفتي فاش غنحير. يدوخني ماكياجي وكريماتي وروايحي وصيكاني هو اللي عندي فيهم، والله العظيم الحمد لله هذاك عندي بزاف. انا ماكياجي وروايحي وصيكاني وسبرديلاتي وصبابطي هما اللي عندي، ماشي مشكل. ماكياجي راه عندي ثلاث لوسات نجمعهم فيهم. عندي واحد الشكاكر ديال ولادي قدام كنخلي هادوك الشكاكر ديال ولادي ما كيقداموا عليهم، ماشي كيقداموا. انا كل عام كنشري ولادهم الشكاكر، واخا هنا ولاد الامريكان كاع ما كيتبهدلوا لهم الشكاكر تقطعوا ولا والو، ولكن كنشريو لهم شكاكر جداد كنديرهم كنخليهم كنجمع فيهم الاوراق داكشي وما ندير فيهم ماكياج الكريمات وداكشي. الصيكاني كاملين نديرهم في bag وحده. صافي المواعن ما عنديش المواعن بزاف بزاف اللي غندير، عندي المواعن ماشي ما عنديش، كاين المواعن عندي فيهم الضو غنديهم لهم، خلي المواعن اللي فيهم الضو. سيما كي قالت لي لا هكا هادي راه تمشي تما وشري المواعن، مشيت تما ملي مشى عطوني فلوس باش نشري، عندي مواعنات فيهم الضو زوينين. عرفتي غيبداني المرض البنات، غنجمعهم. كيسان المغرب عندي شي 4 الباكيات باقي ما حلهمش كاع، وعندي الصواني دياولي، عندي شي حوايج زوين غنديهم. المولات ديال الكيك عندي فنين، عندي مولات ديال الكيك كتشوفوهم، واحد راه باقا من order باقا ما طايبش فيهم كاع. المهم الحاجة اللي بانت لي فيها الضو غنديها، ودوك الطويصات اللي شفت معكم ديك النهار. ايوا هادشي اللي كان، عرفت شنو، انا غادا للطريق وكنتحدث معاكم. يلا كبيدات ما نطولش عليكم، انتم معايا في هذا الفيديو، معايا في هذا المغير اللي درتو غندير معاكم. ملي غنمشي نهار نبدا نجمع الرحيل وداكشي غادي نصور معاكم. يلا كبيدات قبل ما نصدق زاد حال شي حد. هنا كبيدات مشيت للدار لقيت ولادي مرات، انا شدتني التبوريشه شدتني سخانه، مشيت تكيت استحليتها، قلت نبقى متكيه يجي امير من المدرسه، غيجيو ولادي خاصهم ياكلوا، غنوض نشوف ما نطيب ليهم. كان عندي الدجاج كنت مشرملاه دايرة شويه، كنت مشرملاه دايرة في الثلاجه، قلت نطيب لهم واخا رويزه ولا شي حاجة يجيو نقول لك يلا كنتي تهضري الروز. ايوا هادشي اللي بان لي في ال plan، شي حاجة ياكلوها وصافي، شي حاجة خفان زربن، فهمتوا؟ عرفتي راه شدتني واحد التبوريشه وراسي كيضرني، والله يسمح لنا من الوالدين، ولكن ما قدرت، قلت ضروري نوض نطيب لوليداتي. درت شوية الزيت تيتقلى، درت هاد شوية ديال الدجاج، صافي زدت شوية ديال الذرة، نزيد شوية ديال الجلبانه. هذا الروز البنات خفان زربان وكيجي زوين والله العظيم. مادام هكا خارج ولا هكا ولا جا كيطيب 10 دقائق مع صدر الدجاج كيطيبو داغي، الروز كيطيب داغي. وهاد كلو ولا على كلو سميتها rice cooker كطيب داغي، كتجيب الروز حساب. صافي ودرت كلشي في دقه، ودرت العطريه، درت الروز. زعما كليت. دابا انا في الخدمة كنمونطي الفيديو كنقول علاش ما كليت، جاني الجوع والله العظيم. صافي ايوا حركو خليطو جليطو، الله يسمحنا من الوالدين، يكون فينا الموت ونوضوا على قبل وليداتنا. هي تحية للامهات جميع انحاء العالم. صافي ضروري ما السمينه يا البنات، السمن البلدي كتبان انا البنات، السمنة البلدي انا كنفضلها على السمن ديالنا والله العظيم، مبقيتش نقدر على السمن ديالنا، السمنة البلدي ما كتخطانيش كتبنن. درت واحد المعلقة هذه الفلفله حارة دقيه حارة، ديك السودانية اللي كانوا يديروا لنا والدينا فاش كنا صغار، قلنا شي كلمة مشيه هذيك. درت منها واحد المعلقة صغيرة كتبان هنا، شوية شوية ديال البزار، غير شوية ديال البزار ماشي بزاف. شنو اخر درت؟ الكاري بنات، الكاري شريوه، الكاري كيبنن الروز، الكاري كيبنن الروز البنات، وديروه في الرفيسه البنات. الكاري ديروه في الرفيسه، راه بحال راس الحانوت، اقسم لكم يمينا البنات. شتي الكاري، الكاري مناش مصاوبين الهنود؟ راه مصاوبينه بالعشوب بحال هذاك القرنفل وداك التخربيقات وداك الشيء. الكاري انا من القديم الزمان جاتني كتجيني ريحته بحال راس الحانوت، كنديرو في راس الحانوت. واحد المرة سمعت واحد اليوتيوبر حتى هي جالسة، والله العظيم شريوها البنات. انا بنات ميريكان شريو الكاري، بقاو ديروه في الرفيسه وفي الروز، كيبنن الروز. وديروا السودانية البنات، شوية السودانية مع الروز. ودرت هذيك كيقولوا لها الهيل، القعقله، راه ما وريتها لكم. شوفوا شوية القعقله مطحونه. ايوا جا واحد الروز ديال الكبيدات ما نقول لكم شو، صافي خفا زربا 10 دقائق وجدته، خليته في هاد ال rice cooker كيبقى سخون. جا وليداتي من المدرسة اعطيتهم كلاو، اللي بغى ياكل تما كاين سخون، اللي بغى ياكل عطيته. الخدمة. شوفوا وجهي على الصباح وعلى دابا، يا ناري على قلة النعاس. مشيت للدار كبيدات، ضربت لك بواحد التدويشه، فركت راسي تدويشه مغربية، ومشيت لقيت ولادي مراد مساكن في مسخانه مراد، وحتى انايا عرفتي جاتني التبوريشه وحفتي ما قاداش نوض، خاصني نطيب، خاصني نجمع الرحيل. درت على داك الرحيل كنطول عليه من هنا لهنا لهنا لهنا، طليت عليه شفت السلام. ايوا ما عرفت ما مريضه، ما عرفت منين بدا الصراحة. عرفتي شنو، انا تا ليلة قبل انا راه ما واخا تشوفوني كندردك عليه في نهار الخميس ان شاء الله. نهار الخميس ما خدامش حيت الجمعة غنخدم وغادي ندردك عليه. صافي وطيبت لوليداتي داك الرويزه وجازي الفرحة، كبتناها شوية. يا لطيف، راه ماشي من داك النوع نبدا نشكي. عرفتي البنات واحد القناة كنتفرج فيها، واحد ال youtubers في ماليزيا، تقدر تكون شفتوها تقريبا شي عامين دابا بالحساب، شي عامين ولا قليله ولا اكثر، وهي المحتوى ديالها وحق الله العظيم جابت لي الفقصه. دابت مع راجلي، راجلي جرى عليا يوميا، تقدروا تكونوا كتفرجوا فيها. دابت مع راجلي، ها راجلي جرى عليا، ها راجلي خدا لي الفراش، ها راجلي بغى ياخذ لي بناتي، ها راجلي ضربني، ها لغد ليه، ها هو جا يرغبني بعد غدا، ها انا خرجت نعسه في الزنقة بعد غدا. وعامين يا البنات، وعامين وعامين ونفس المحتوى. كانت قبل دايرة محتوى كعباد الله، شوية شافت هذا تسلكت لها المأموريه. ايوا ما زعما باز، والله الا باز اللي كيديروا المحتوى. دار ولا دابزتي غادي مثلا دابزنا غادي نشكيو شي نهار، ولكن ماشي عامين. هو في الفيديو ديال العيد البارح، ها هو جا يا ربي خرج النار على خير، ها هو جاي يرغبني، احنا عند دابزو، ها هو قال لي انا غنقتلو، ها هو شرق لي حوايجي، ها هو ضربني، ها هو تحضيرات العيد، ها هو جا بغى يدير هذا. تقدروا تكونوا تعرفوها، راهم تقدروا تكونوا تعرفوها ما نقول اسامي بزاف. ويلي عامين وانتم محتوى ندرس مع راجلي، هو جرى عليا، هو احنا دفعنا الطلاق، احنا في المحكمة، احنا اجلنا المحكمة، انا رجعت له. كتقول الغد لي ها هو ولاد جرى عليا دابزنا. لا حول ولا قوة الا بالله. وهذاك علاش قلت فكرت بقى عندي محتوى سليم. الله يستر، الله يستر يا ربي تستر. كنضحك، الله يستر. خرجنا من دار العيب بلا عيب، لا كبتناها انا وياه. ويلي طلع لي الضو، طلعت لي الاضاءة. شنو اللي كان داير لي الاضاءة؟ والله ما عرفتش الطوموبيل ولا ويلي، الطوموبيل باقي شاعل فيها الضو. ما طفتش الضو هنا شتي. المهم راه طفى الضو في الطوموبيل. كبيدات ما تنساونيش من التعاليق الزوينة ديالكم كالعادة، واللي ما فيها ما تخلي تعليق الله يستر عليكم. خليو ليا قليبات وشاركوا قناتي مع احبابكم مع اصحابكم. بختكم راه غتحول السيمانة الجاية، ما كاين لا خدمة لا نبقى نطلبكم. انا ما كاين كتقول لي الوالدة واش تهبلتي، وانا ما كاين لا خدمة ما كاين مدخول اليوتيوب ولا نبقى ندخلوا منه. واشنو خصنا نبقى نطلبوهم يديروا لنا التعاليق الزوينة ويديروا لنا داكشي كيقولوا لهم partage. انا وصلت الخدمة، الخدمة راه 8 دابا نبدا 8 مريضه، وكنت خدامه بالنهار كوعيط ليهم. عرفتي راه مريضه، راه كنبقى قسما بالله التبوريشه فيا. يلاه شربت تايلنون مع خدامه بالليل. ديك الخدمة بالليل ساهله، ال patient كتكون راكده وانت كتبقاي جالسة حداها، وتيقولوا لك ال patient لا نعست، بغيتي تكاي شوية تكاي، كيقول لك ما دابا يبقى حداها، يعني كيعطيوك بالليل، يعني كيقول لك تكات ال patient تكاي، يعني ما عندكش تبقاي، المهم تبقاي حداها تبدلي لك جوج سوايع وداك الشيء. ايوا صافي هادشي اللي كان كبيدات. كنتمنى نكون خفيفة ظريفة عليكم. يلا كبيداتي دوزو بخير.